قال قصعة لجرون تور. كيف تور بنرفع عليها قصعة؟ يا ودي سهلة هذه يا ولدي، وش متن؟ قال عدوك وحبيبك يا ولدي. كان الأولى مرة دير قصعة كسكسي واعطيها لزوجتي بعد ما تتلحف، وارفعها فوق راسها وقلها ماشيين للحق، وارفع كلبك حوله من سلسلته، وارفع كمش شعير في يده. غير شن تقول يا ابوي، مرات يقطع لي رقبتي راه. يا ابوي قال ثور مش زوجتي. توني بنشرح. تمشي وانت ماشي في الطريق تلقى واحد من اجل اميد الصحاح، قول له يا مربع شنو اليوم في ايام الله؟ كان قال لك والله مندر عليه، بالله نبغى نرفع القصعة للحاكم، حطها على راسه وبر وبتمشي تخش على الحاكم، بينشدك هذا شنو اللي جايبه؟ قول له كده وكده، واللي نقول لك عليه قوله للحاكم. كلم زوجته قالها راهو الملك يبي قصعة كسكسي ونبيك تمشي معاي. فرحت وضحكت. المهم الضحى طلع وحطت المرأة القصعة على رأسها وقض الكلب من سلسلته ودار حفنة شعير فيده ومشي. وهو في الطريق يشبح في الناس، في اللي شاد تور يعاند فيه وهذيك القصعة عليه ويبرطع، وفي اللي تنكف القصعة عليه، وفي اللي جاي بجاره متعارك هو وياه، لا انت عدوي لا انا عدوك، وكل واحد يكركر في الثاني. المهم كل واحد على حد، والملك يشوف فيهم من القصر متاعه. دورة قرب صاحبنا، شافه الحاكم شد انتباهه، القاه مش مداير زيهم. قالهم افتحوا الطريق، خلي يخش هذا نتاع الكلب والمرأة. خش صاحبنا والناس تشبح، وصل ووقف قدام الملك. شبحه الملك وبدأ فيه يعارك. انا شن قلت انا؟ شن الكلب اللي جايبه معك؟ هذا صاحبي. صاحبك؟ انت تقدر تقربني؟ وبعدين شن القصة اللي على راس الراجل هذا؟ هذا التور. تكيف تور وهو راجل مصنع منع؟ أسأل تراه شن اليوم من أيام ربي كان هو جاوبك؟ شن اليوم في أيام ربي؟ والله مندر عليه. فعلا والله إلا تور بهي، وين دماغك؟ مش قلت لك جيب دماغك في ايدك؟ أهو حفنة الشعير هادي هو دماغ. كيف؟ لما يبدأ الشعير موجود في حوشي دماغي يبدأ مرتاح. بهي وين عدوك؟ زيدي قدامي يا امرأة، اهي عدوتي. انا عدوتك؟ كان انا عدوتك مالا يا حضرة الحاكم، راهو داس بوها في الحوش القديم. اضحك الملك وعفيه على ابي الحاكم، وعرف ان الحكمة ورد الشيرة تنجي من هلبة مهالك وتزيد من قدر مولاها وتعلي من شانه، زي ما كبر الابن في عين الملك اللي خلاه يؤمن ان الحكمة هي فعلا ضالة المؤمن. بعدها قرر الملك يعين الاب الحكيم مستشاره الخاص، وحبس مستشاره اللي خلاه يقتل في الناس بلا سبب، وجيت منهم وخليتهم بعيني ما ريتهم، وهابا هابا هابا ان شاء الله زرعنا يطلع صابه.